سرت من نوري في الأنحاء والأركان، ولأجلي أشواق الحروف تأنقت تبكي هذا الفعل بالإيمان، وجدان قد بدأت بالإيمان شامخا وسمات وميض الخير في أمعان، أماني لك السماء تزينت ورقت بروق الخير والإحسان، وأمرت تلك حادث الخير ينجلي تلك ابنة عافية وقوم سالي، وكل بدر قد توهج نوره يحيي بحكايته على الأزمان، وختام قد ختمت في حسن مساكن غيث تراه بأعقاب الأطلال، أما انتصار فإنها قد حلقت لتحوز أجرا في ربوع جناني، ولأجل لؤلؤة المعاني قد سمت ألقت بها أمطارا بمعاني، والكون مشرق من روابي كلما مرت توالى الخير في أفنان، وهناك من أهل ترى كل الهدى تروي قاصد السعد بالأوزان، والروح التي أضحت بخيرها كانت تهاب الجمال برفعة الإيمان، ومرأة قد صنعت بهاء حاضرا بنت النحيت ونورها نوراني، وكذاك عائشة احتوت كل الهنا جعلت منابعها إلى الظمآن، معرفتنا فالقلوب توجهت في السير الرحمن، جواهر السهر بدت في روعة الزمان والرتاب ولنفى مرتفع علت بفعالها فوق السحاب بدون ما نقصان، وعهود إن لها الفجاج تزينت سارت تهتك فعلت الركبان، وإذا الهالوف بدت فإن سماها لا تبدي السحاب بأفضل السكبان، يا طريقة الخير يا أرض الوفا يا قصة نبعت كمن يا من آمنت كل خير بارقا ألبستهم من أروع التيجان، هذا التخطط قد بدا في رونق تجمع شكرا إله الكون إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزان، فالحمد لله الكريم بفضله والشكر حمدا